السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده أول فيديو إن شاء الله ليا على قناتي الخاصة. تاني فيديو على اليوتيوب للناس اللي ما شافتش الفيديو اللي بعنوان معلومة ال100 مليون دولار. معلومات ب100 مليون دولار بس لنفسك. وللناس اللي شافت الفيديو ده ولكن لسه ما شافتش الفيديو التاني، اللينك بتاع الفيديو هيكون في الديسكريبشن، على أساس إن اللينك بتاع الفيديو مربوط بقناة تانية باسم لنفسك. كلامنا في فيديو النهاردة هو عن الاستثمار وازاي استثمر فلوسي يجي لي عائد بقى شهري، يجي لي عائد سنوي، يجي لي عائد بعد سنتين. هنتكلم عن الموضوع ده. بس هل انت داخل على الاستثمار علشان خاطر انت عايز تستثمر، ولا عشان خاطر تزود عائد شهري ليك يقدر يسند مع مرتبك؟ في الحالتين انت كسبان. انا واحد من الناس بشوف ان فايدة الاستثمار حتى لو ما كانش بتدخل لي عائد كبير، فانا بالنسبه لي افضل 100 مره من ان انا اكون حاطط فلوسي اللي بحوشها في البنك او في حصاله، على اساس ان انا احوش مبلغ معين اقدر اشتري بيه غساله، اشتري بيه ثلاجه للبيت، تلفزيون، احوش عشان احط في مقدم عربيه. طب ايه اقدر اعمله علشان خاطر اقدر اخش في حته الاستثمار واستثمر حتى لو مبلغ بسيط، وفي نفس الوقت اخش فيه بامان، وكمان يكون مش هيأثر على مصاريفي الشهرية؟ وكلامنا هيرجع تاني ليه دايما تفكر في الحفظ، وهو تفكير الحصالة. وما تفكرش ان انت الحصالة اللي انت بتحط فيها فلوسك ديت ممكن يكون ليها عائد ولو بسيط جدا عليك لو انت هتحطها في مكان تاني. وده اللي سميناه استثمار الحصالة بدل كسرها. لو احنا قلنا ان انت معاك دخل شهري 7000 جنيه، بتشيل منهم 1400 جنيه، ده اللي تقدر تحطه في جمعيتك او في حصالتك علشان خاطر تقدر تحوش مبلغ من 16 ل 17 الف جنيه. لكن السؤال هنا، هو انت محتاج 16 ل 17 الف جنيه اللي هتحوشهم خلال السنة من ال 1400 جنيه اللي بيدخلوا لك شهريا عن طريق حفظك ليهم من مرتبك؟ هل ده كان علشان خاطر تشتري حاجة معينة، ولا علشان خاطر سفرية أو فسحة مع الأهل؟ لا والله، هتيجي تقولي أنا دي التزامات في البيت، محتاج أشتري غسالة جديدة، محتاج أشتري تلاجة جديدة، محتاج أشتري تلفزيون جديد. يعني تعالى بقى نحط سوا كده مثال على ال 1400 جنيه دول. لو أنت مثلا حطيتهم في شهادة سنويا بعائد 6%، واللي هو يعتبر بما يعادل النص في المية في الشهر. لو انت كل شهر بتحط او بتجيب شهادة او بتستثمر بمعدل نص في المية ل 1400، فانت هتلاقي ان انت بيدخل لك دخل بسيط جدا. ولكن بعد ما هتيجي تحسبهم لما يعدي سنة كاملة، هتلاقي ان انت لو ال 1400 دول كانوا هيعملوا لك 16000 وشوية، هتلاقيهم هيعملوا لك 17000 وشوية، بمعدل زيادة 1000 ل 1010 جنيه مصري. لو حبيت تحسبهم بعد 6 شهور هيدخلوا لك من حوالي 500 ل 540 جنيه. لو حسبتهم على سنة هيعملوا لك حوالي من 800 900 ل 1000 1010. طبعا الحسابات كلها تقريبية. ايوه، هتيجي تقول لي طب انا استفدت ايه من كده لما اجي اعشم نفسي في ان انا هستفاد ب 500 او 1000 جنيه، بس هاجي بعد كده زيها زي الحصالة هضطر اخد كل المبلغ اللي انا حطيته في الشهادات واقوم بفكهم واروح اشتري الالتزامات اللي عليا، سواء كانت غسالة، سواء كانت تلاجة، سواء كانت تلفزيون. فانا الافادة اللي اقدر اديها لك في ان انا كل شهادات الاستثمار اللي انا invested already فيها، استثمرت فيها، بتقدر تطلع لي secure credit card اللي هي فيزة مشتريات، واللي منها اقدر اقسط اي اجهزة الكترونية. وانا already قسطت اجهزة الكترونية، قدرت منها احافظ على المبلغ اللي انا بستثمره، قدرت احافظ منها على العائد بتاعي، وقدرت في نفس الوقت اكبر استثماري واشتري الحاجة اللي انا حابب اشتريها على سنة، على 6 شهور، او على 24 شهر. عايز تحسبهم؟ تعال نحسبهم.
لو قلنا الحاجة اللي عايز تشتريها، الغسالة مثلا ب 7000 جنيه، التلفزيون ب 3 ل 4000 جنيه، والتلاجة نقول مثلا 6000 جنيه، فده اوريدي اجمالي 16 ل 17000 جنيه. فانت لو حبيت تاخد المبلغ كله علشان تحطه، فانت هتبقى عملت 3 حاجات. اولا خسرت العائد بتاعك الشهري، خسرت استثمارك، خسرت البالك ماني، الكابيتال ماني او اجمالي الفلوس اللي انت حوشتها السنة كلها في انك انت اشتريت بيهم الحاجة ومفيش اي فايدة ليك انت. طب لو حبيت تعمل اللي انا بقولك عليه وتجيب فيزة المشتريات، ايه اللي هيحصل؟ تعال نحسبها. لو احنا قلنا ان مرتبك السنة الجديدة زاد 10%، فبقى اجمالي اللي تقدر تحوشه من 1400 بقى ل 1500 1540، وان انت اللي هتقسطه 16 17 الف جنيه اللي احنا قلنا عليهم على الاجهزة نويت تقسطهم على 24 شهر، فده هيبقى باجمالي دفع شهري على 24 شهر هيبقى 667. لو خصمناهم من ال 1540 هيبقى لنا 873 جنيه تقدر تحوشهم وتنفست. تعال نحسبهم. ال 873 اللي هنحطهم في حصالة استثمارنا، واللي هيكونوا بعد العائد حوالي 877 878، ده زائد العائد اللي هو 1000 1010 1020 بتوع السنة اللي فاتت من ال 17000 جنيه اللي احنا مستثمرينهم. عارف الغسالة والتلاجة والتلفزيون هيكونوا واقفين عليك كام؟ تقريبا من 13400 ل 14400، اكنك خدت عليهم خصم او كادو مبلغ وقدره، ده بدل ما كنت هتدفع 17000. ومش كده وبس، انت لسه معاك 190 جنيه شهريا بيدخلوا لك بعد ما خلصنا ال 24 شهر دول، وكمان رصيدك وصل لقرب ال 38000 جنيه. الموضوع يستاهل. خدوا بالكم الارقام كلها ارقام تقريبيه، انتوا تقدروا تعملوا حساباتكم، وان شاء الله باذن الله تفاعلوا في الشات والكومنتات وانا هرد على واحد واحد لو في اسئله. طب ما تيجي نشوف بقى مع بعض الناس اللي اوريدي دخلها 9000 جنيه في الشهر، ولكن عملت اوريدي جمعيه واثنين وثلاثه على مدار السنه ل10 سنين، وبقى معاها تحويشه ما يقارب حوالي 150 ل 250 الف جنيه، بس بقى في طفلين المصاريف زادت. يعمل ايه علشان يخلي الدخل يزيد من 9000 ل 10 11 الف جنيه؟ انا في الحاله دي لو على الوجه الشخصي همشي في الشهادات او في الاستثمارات الطويله الاجل، زي مثلا 3 ل 5 سنين، شهادات استثماريه من 3 ل 5 سنوات. ليه؟ لان الشهادات ديت اولا بتدي عائد اكبر، ثانيا شهادات مضمونه وامنه. ولو جينا حسبنا مثلا المبلغ اللي معايا 150 الف جنيه، وحبيت اخد شهاده مش ال5 سنين، ال3 سنين، شهاده ال3 سنين هنقول من 9 ل 11%، هنقول 11% سنويا. العائد بتاعنا هيكون كام؟ معدل دخلها الشهري من ال 150 الف هيكون حوالي 1375، ده زائد ال 9000 جنيه بتوعك، فهيبقى دخلك عباره عن 10375 جنيه. انت دلوقتي عملت ايه؟ انت زودت دخل بيتك حوالي 1375، وفي نفس الوقت حطيت فلوسك في حصالة انت بس اللي تقدر تكسرها، حصالة آمنة في مكان آمن. مش كده وبس، وكمان خليت الحصالة دي تطلع لك ربح كل شهر تقدر تستفيد بيه واهل بيتك يستفادوا بيه. وده نفس الشيء يعود عليك في انك انت لو حبيت تشتري حاجة واتزنقت وعايز تحافظ على اجمالي المبلغ اللي انت حفظته السنين دي كلها ومش عايز تخسره، وعايز تحافظ على استثمارك والعائد بتاعك، فتقدر تعمل برضو فيزة المشتريات وتقدر تقسط مشترياتك على 6 شهور او على سنة او على سنتين، وهتشتري بارخص من انك انت ممكن تشتري كاش. طب هتيجي تقول لي لا يا سيدي، انا دخلي 12000 جنيه في الشهر، انا اقدر احوش منهم 2000 جنيه كل شهر، وانا معايا 250 الف جنيه حوشتهم على مدار العشرة او ال5 سنين اللي فاتوا من جمعيات دخلتها او من قطعة ارض بعتها او من عربية فكتها. اعمل ايه دلوقتي؟ اولا لو انت مبتتزنقش وبتفكر في انك انت تستثمر ال 250 الف جنيه، بس بتبص عليها
في الوقت الحالي بعيون دلوقتي زي ما بنقول. ليه؟ لان في استثمارات كتير جدا تقدر تجيب لك عائد اكبر بكتير، ولكن على المدى الطويل. قطعة ارض بتشتريها، بتستثمر في الذهب، وما يكونش اقل من 10-15 سنة تفكر في عائد كبير ممكن يعود عليك، او تستثمر باسهم في البورصة، واللي برضو مش هيكون اقل من 10-15 او 20 سنة، مبلغ بتحطه وبتنساه، وبعد كده تيجي تفكر ايه اللي عاد عليك من المبلغ ده. فانا اللي هستثمر برضو هستثمر في الشهادات او في الاستثمارات الطويلة الامد شوية، ال3 ل5 سنين، واللي ممكن تعود عليا ب9 10 11 او 12% كمان. وبما ان انت مش همك العائد اللي هيطلع لك دلوقتي، ويهمك اكتر بعد السنتين او ال3 اللي انت هتستثمر فيهم، فتعالى نحسب مع بعض بعد ال3 سنين هيكون معاك كام من ال 2000 جنيه اللي انت حوشتهم اوريدي، او اللي انت لسه بتحوشهم، ومن الاستثمار ابو 250 الف جنيه اللي انت هتحطهم في شهادة او في استثمار على سنتين او 3. اول حاجة توتال استثمارك او اجمالي استثمارك من ال 250 الف على استثمار بعائد 11% لو قلنا، هيكون قرب ال 83 الف جنيه. ده هيخلي الرقم بتاعنا بعد الثلاث سنين 333 الف جنيه، اللي هو 83 الف زائد ال 250 الف بتوعنا. لو جينا حسبنا ال 2000 جنيه اللي انت بتاخدهم كل شهر ومفيش زيادة سنوية، هيبقوا حوالي 72 الف جنيه بعد الثلاث سنين. ده هيخلي اجمالي اللي حوشته واجمالي اللي حطيته في شهادات استثمارية او في استثماراتك واللي حطيته من العائد بتاعك، هيخليه يوصل لمبلغ 405 ل 410 الف جنيها. حلوة جنيها دي 410 الف جنيه. برضو الارقام كلها ارقام تقريبية عشان بس مفيش آلة حاسبة في الايدين، يعني لو حد بيحسب والارقام مش مظبوطة 100%، هيجي نفس الشخص يقول لي والله لا، انا دخلي دلوقتي بقى 15000 مثلا في الشهر، انا بقدر احوش وبرضو الدنيا ماشيه ومستوره، فانا عايز برضو المبلغ ده احطه في شهادات استثماريه او في استثمار، سواء كانت مع بنوك او مع شركات، على 3 أو 5 سنين. ايه اللي ممكن يكون عائد ليا وايه اللي انا زودته؟ لو هنتكلم في مبلغ 405000 او 410000 اللي احنا اوريدي معانا دلوقتي في حصالتنا او في حصالة استثمارنا، هتيجي تحطهم في ال 11% اللي هم شهادة ال3 سنين. يعني لو قلنا ان احنا هنحطها في نفس الشهادة، هيكون العائد بتاعك شهريا ما يقارب ال 3750. انت عملت ايه؟ انت خليت دخلك بدل ما يكون 15000، لا، كل شهر دخلك 19000. فلوسك موجودة زي ما هي، ولكن تقدر تحوش. لو كنت هتحوش 3-4000 جنيه من مرتبك، دلوقتي تقدر تحوش 6-7000 جنيه في الشهر. فين؟ مع مين؟ ازاي نقدر نستثمر؟ ان شاء الله باذن الله الفيديو الجاي هنتكلم عن الشهادات، خاصة الشهادات اللي انا نفسي بتعامل فيها، سواء كانت على سنة او سنتين او 3 او شهريا او حتى شهادات اسبوعية. في شهادات اسبوعية هنتكلم فيهم اكتر ان شاء الله باذن الله الفيديو الجاي. لو الفيديو عجبك، لايك، سبسكرايب اند شير، فلعله خير.